السلام عليكم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اليوم باش نعملو كسكسي بالقرنيط، كسكسي تونسي كما كانت تطيبوا الوالدة. ولذا نطلب منكم باش بكل لطف باش تشاركوا في القناة متاعنا. ما تنساوش باش تعملوا ال like متاعكم، هذاك ال pouce المزيان، وتخليوا لي تعاليق وتنزلوا على الجرس باش ديما يوصلكم الجديد متاع القناة متاعنا اللي هي زهراء والياسمين بالعربي و les plaisirs de Jasmin بالسوري. نبداو على بركة الله. أول حاجة باش نعطيكم المقادير، باش نعطيكم المكونات متاع الوصفة هذه. نبداو بسم الله. أنا هوني خذيت بصلة كبيرة وبصلة أصغر منها شوية وقطعتهم جويدين. هنا عندي قرنيطة، قرنيطة كعبة، قرنيطة كبيرة، صمتها، ما صمتهاش، طابت على الاخر، خليتها يابسة شوية، مازالت ما طابتش باش نكمل نطيبها في الكسكسي. خليت لها الماء نتاعها خاطر باش نستحقوه. هوني عندي الخضرة، كعيبات بطاطا، القرعة تنجموا تحطوا اكثر نتوما شنو تحبوا، فلفل اخضر. هوني عندي خاصية شوية، عندنا الفلفل الاحمر هذا نعملوه مقلي ديما في الكسكسي بالحوت ولا انا في انواع من الكسكسي. عندي هوني فلفل اكحل، عندي هوني فلفل زينة، فلفل احمر، هوني طماطم، ملح، زيت. déjà انا حطيت هوني سطلة زيت اللي هي 135 سنتيلتر. السطلة هذيا حطيت واحدة وخليت لهنا، وباش نزيد زادة في الكسكسي. هنا عندي الكسكسي متاعي. نتوكلوا على ربي. اول حاجة باش نعملها باش نسخن شوية الزيت ونحط نقلي الفلفل هذا ونرجعوا. باهي، هوني الفلفل نتاعنا تقلي، نردوا بالنا منه على خاطر يخرج برشا دخان ويترشق، اذا كان يبدا مبلول شوية ولا حاجة يترشق، نردوا بالنا منه. توا باش ما يبداش الزيت هكاكا حامي، نعمليو عليه الزيت بارد باش نبردوه. voilà، نصبو الزيت لاخر البارد ونقصو شوية من النار ونحطو البصل نتاعنا يتقلى. نقليو البصلة نتاعنا ونرجعو. هوني الفلفل نتاعي نقبتو شوي شوي هكا بصبعي ورميتو يتقلى، خليته يتقلى، ننقبوه هكا، ناخذ القرن وننقبوه هكا بالصبع ولا بالسكينة اللي تحبوا نتوما باش نخليه يتقلى. القرنيط نتاعي قصيته وجيت لهنا الاطراف نتاعو نحيتهم هذوكم خاطر يوحل فيهم ولو حتى هي مسبطه، بعد ساعات يقعد فيهم شوية تراب، نحيهم هذاك باقي القطوس. ونستنى توا تحمر شوية البصله نتاعي باش نرميو القرنيط. باهي، انا هوني رميت القرنيط نتاعي، حمرت البصله، ها انتم تشوفوا فيها كيفاش حمرت بالباهي، شفتوا كيفاه البصله حمرت. رميت القرنيط، خرجت الفلفل ورميت القرنيط، ها خرجت الفلفل ورميت القرنيط. توا نخليه يتقلى شوية باش من بعد نفوحو. لازم يتقلى لين يولي يترشق مع البصل، البصل ما عادش تخافوا عليه، ما عادش يزيد يحمر. هوني القرنيط نتاعي يتقلى، تسمع في الترشيق، تسمع فيه يترشق. توا باش نفوحو. على فكرة نحب نعمل ملاحظة، أنا راني سمطو بلاش ملح، ما حطيتش ملح بالكل، على خاطر هما هو كيف يتصبط يحطوا له الملح، donc انا ما نحطش الملح باش ما يجينيش ملح برشا، نردوا بالنا من الملح. توا انا باش نحط الفلفل الاكحل وباش نحط له الملح وباش نحط له الفلفل زينة. به هوني الكسكسي نتاعي، انا هوني نعمل كسكسي طري، نصب له حكاية ربع الزازوه هذيك ونخدمو. بليتو انا لهنا وكسكستو. هذايا كسكسي نعملو انا في الدار، نخدمو وحدي بالسميد، يجيني خير من الكسكسي الاخر. اللي يحب يعمل باكوات يعمل باكوات، ومن الاكثرية يعمل باكوات. كانكم تتفاعلوا معايا وفما شكون يحب يشوف طريقة خدمان السميد كيفاش نخدموه ونخرجوا منه كسكسي، اكتبوا لي في التعاليق وانا نعمل لكم فيديو بقدرة ربي اذا كان فما طلب bien sûr. هذايا توا باش نحطو في الكسكاس نتاعو. Déjà الكسكسي هاكا بدا قاعد السقا قاعد يغلي بالباهي. توا هذايا باش نحطو في الكسكسي في الكسكاس نتاعو ونحطو يفور. هاكا هذايا توا الكسكسي نتاعي حطيته، حطيت المقفول الكسكاس باش نخليه كي يبدا يفور، يبدا يخرج في البخار نتاعو من فوق. نحسبو 4 دراج، نهبطو نبلو ونعاود نرجعو. تو نوريكم الطريقة. Voilà هنا رجعته يفور الكسكسي نتاعي هكا. توا باش وقت اللي يبدا يخرج في الدخان نحن البخار نتاعو نحسب له 4 دراج اخرين و ça y est كسكسينا طاب. نوريكم الطريقة. ما تنساوش باش تشاركوا في القناة نتاعنا les plaisirs du jasmin زهراء الياسمين، وتنزلوا على الجرس وتعملوا البصمة نتاعكم j'aime، وتخليوا لي تعاليق les commentaires، و يطيب الكسكسي ونوريكم كيفاش نسقيوه، كيفاش نثريوه ونسقيوه. هوني الكسكسي نتاعنا طاب، هبطتو نبرد فيه. توا باش نبدا نثري فيه نوريكم الطريقة كيفاه. ناخذ الزيت الفوقاني نتاع السقا ونصبو هذه نسميوها احنا التثريه، نثريوه. بسم الله. خاطر بيد واحدة نكمل نثريه هكاكا حتى يولي بكله احمر، ما عادش كعبه بيضة وكعبه حمراء. هاي الكسكسي نتاعي كيفاش خدمته بالتثريه. توا باش نبدا نزيدو في السقا حتى لين نحسو شرب مليح. هو راهو غامق برشا في الحقيقة، ما نعرفش علاش الضوء يمكن مش باهي اليوم، نهار صحاب ربي يرحمنا. نقعد نزيد فيه حتى لين نتحصل على الكسكسي اللي نحب عليه. لهنا شربت السقا بالباهي. بالنسبة للباكوات راهو يشرب اكثر سقا. انا توا باش نكمل هذيك هيك البطاطا نتاعي كيما قلت، كيما معناها وريتكم البطاطا. ترميوها اذا كان باش تعمل تفيرتين، زوج تفيرات ترميها صحيحه، واذا كان باش تعمل تفيره واحدة تشقها تعمل لها هكا ضربه بالسكينة باش تطيب لك فيسع. هيك ما شاء الله طايبه في طريقها، كل شيء طايب في طريقه، هيك لا تتحل حتى شيء. هذيك القرنيطه نتاعنا والقرعه كيف كيف. توا ما بقى لي كان باش نعمل dressage، نحط ال dressage نتاعي. نحب نزيد نفكركم اللي باش تشاركوا في القناة نتاعنا les plaisirs du jasmin زهراء الياسمين، تعملوا ك j'aime نتاعكم المزيان وتخليوا لي تعاليق وتنزلوا على الجرس باش ديما تبداو مواظبين في الجديد نتاعنا. حبيت نقول حاجة، انا تو كي باش نعمل dressage باش نزيدو نسقيو شوية، معناها نحط في الصحن ونزيد ناخذ السقا، نزيد ندور عليه السقا ونسقي. هذه حاجات طريقه نوريكم كيفاش نسقيوه. هنا انا حطيت الكسكسي نتاعي، قسمته في زوز صحن كبار خاطر حسب العائلة نتاعي. هوني باش نوريكم كيفاش نخدموه الكسكسي. نجيو لهنا في الوسط، اول حاجة نبداو في الوسط، نحاولوا باش نحطوا بزايد خاطر ديما الوسط يبدا معبي، ومن بعد ندوروا على الاطراف هكا هكا. للي ما تنجمش روحها تنجم تصفية، كان تحب السقاط تصفية. شوي شوي نسقيو، على خاطر انا ثريته بالقدا. كي يبدا مثري بالباهي ما تسقيوش برشا، نتوما وال goût تاعكم bien sûr. voilà، كيف كيف الاخر. وتوا ما بقى لي كان باش نزين، نحط البطاطا والقرنيط ونزين بالفلفل. juste حبيت نوريكم طريقة التسقية كيفاش نسقيوه، خاطر لازم يكون مسقي بالباهي. انتم البلايص اللي نراوهم ما تعبيوش، نحاولوا باش نعبيوهم بالسقا. ما تنساوش خاطر كي باش نحطوا البطاطا وكل شيء تبدا مبلوله باش ما يبلناش عايم زاده بالسقا. ما تنساوش باش تشاركوا في القناة نتاعنا Les plaisirs du jasmin زهراء الياسمين، تعملوا كل pouce وتنزلوا على الجرس وتخليوا لي التعاليق نتاعكم. الى اللقاء. توا بقى لي كان باش نكمل نزينو. باي باي. باهي، هذا كسكسينا حضر، اللهم صل على النبي، ما شاء الله تبارك الله. هاكا مزين ومسقي بالقدا. ومبقى لي كان باش نقول لكم ما تنساوش تشاركوا في القناة نتاعنا وتعملوا ال pouce وتعملوا هذيك j'aime like وتخليوا لي تعاليق des commentaires وتنزلوا على الجرس. والى اللقاء، الوصفة جاية ان شاء الله باذن الله. باي باي وشهيه طيبة للناس الكل. باي باي.